السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هنا؟ ايوا الحمد لله تكونوا بخير. اليوم تنتواجدوا في الجهة ديال هاد الناس، عندهم منتوج طبيعيه، عندهم qualité، عندهم شي حاجة مزيانه. فين تيتواجد المحل؟ غنخليكم كلشي في تحت الفيديو باش تعرفوا اكثر على المحل. اللي عنده شي projet، شي حاجة مزيانه، شي qualité في 100%، يتواصل مع هاد الناس، يحطوا عندهم هنايا. نوريكم التعريف ديال المحل باش تعرفوا فين جاي. هنا الطريق ديال انزكان، هاد البلاصة كاين انزكان، وهنا الجهة ديال باش تعرفوا اكثر على محل. يلا معايا. احنا تتواجدوا في انزكان، حدا ال rond-point ديال انز، من لاشالي، من هنايا حدا السوق توصلوا هاد ال rond-point، وهنا كاين مرجان ديال انزكان ديال ايت بلول، واللور ديالي هنا الطريق ديال الجهة ديال. نمشيو عند الناس نشوفوا الجوده. وهنا التاكسيات ديال تيكيوي ديما تيكونوا على اليمين، نشدو حنا. واخا كثريت شوية من هذا الفيديو باش نوريكم المحل فين جا. الشعبي اللي كاين هنايا، اللي كاين هنا باقي غادي تنوصلوا هنا واحد، ها هي كاين هاد العمارة، نمشيو باقي طواله، الصيدلية قريب نوصلوا واحد شي وحده اللي كاينه هنايا، ال pharmacien هي هادي، هادي هي الصيدلية. قدامو في كاين المحل، هذا البنات، هاد الاخوات عندهم كاين هنا في كاين، هذا هو المحل ديالهم، عندهم شي حاجة مزيانه، ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم عندنا في المحل ديالنا اللي كيتواجد في شارع الحسن الثاني الجهادية. هو محل le principe ديالو هو العناية بالصحة، بالجمال ورفاهية الشخص. ففي المحل ديالنا كنلقاو بزاف ديال المنتوجات، منها منتوجات اللي هي عندها العناية بالصحة. مثلا كنلقاو منتوجات ديال التعاونيات اللي عندهم l'ONSSA، منتوجات ديال الشركات اللي عندهم الايزو او اللي عندهم ال certificat ديال ال bio. بالنسبة لبعض المنتوجات فممكن انه تلقاو عندنا قمح المبرعم او الرشيم ديال القمح او ديال العدس، كاين الخروب. ممكن نلقاو بعض الاعشاب الطبية التي جففت بطريقة اللي هي علمية وجففت بالظل. ممكن نلقاو الزيوت الاساسية، كتلقاو الكريمات بجميع النكهات. كاين مرطب الشفاه، كاين النيله، كاين الكحول بجميع انواعه، زبدة الكاريتي. ايضا ممكن تلقاو مورد الخدود والشفاه بفيتامين سي، فيتامين ايضا خمسين في المية ديال SPF، خمسين في المية ديال SPF. هذا ممكن انه السيدة توضعه فوق l'écran، بلا ما يسبب لها مشكل، لانه هو ايضا يقي من اشعه الشمس. ايضا ممكن نلقاو منتوجات بحال الارغان l'esthétique، كاينين الزيوت من جميع انواع ديال الزيوت، سواء للشعر او لا سواء للشعر او لا للجسم. كاين ايضا les lotions ديال للشعر، يحمي من تقصفات الشعر ويحمي ايضا من الى توضع في الشعر جيد جدا، توضع على الجسم، حتى ديك الزرقيه اللي كتكون في بعض المناطق راها جيدة جدا، مع المداومة راها كتحيد منها. كاين ايضا عندنا ارغان، عندنا املو ديال التعاونيات، كاين الصابون ديال الجليسرين، صابون الجليسرين، وعندنا جميع انواع الصابون ديال الشركة اللي كيعتني بالصحة ديالنا. عندنا صابون ضد البهاق، صابون للبشره الحساسة، كاين صابون اللي كيعطينا الصفاء والنقاء ديال البشرة، صابون البشرة الجافه الحساسة، كاين صابون اللي هو منظف ومرطب ومعقم للجسم. ايضا عندنا dentifrice اللي هو طبيعي، اللي كيخلينا نستغنيو على الدونتيفريزات اللي هي عندها اضرار اللي هي معروفة. كاين ايضا les vaselines، كاين عندنا واحد ال pack ديال بثمن مناسب فيه شامبوان مغذي مع حليب الجسم المرطب مع gel douche منعش. ايضا عندنا صابون بلدي، عندنا بعض المنتوجات اللي كتعتني دائما ولا بعض الاعشاب ديال اللي لاجل الشعر. يعني الحفاظ على الشعر وضد التساقط. كاين ايضا بعض الاعشاب ديال القدمين، سواء للتبييض او لا كيحيد le stress والتعب اليومي. كاين ايضا العسل يعني الحر، عندنا الاعشاب الصحراويه، عندنا المسمنه السريعة. ايضا من اجل صحة الفم عندنا bain douche او محلول الفم ولا bain de bouche. عندنا Phytoclair يعني او لا crème de soin اللي كيحيد لنا الكلف والبقع الداكنة مع الصابون ديالو. ايضا كاين gel aloe vera، كاين واحد المركب ديال الزيوت ضد الصلع. عندنا ايضا دهان ضد البهاق، يعني بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم هذا المشكل يعني في فصل الصيف. ايضا هذا مخفف الالم اللي هو حاجة يعني من صنع التعاونيات، واللي هو يعني غيستافدوا منه بزاف الناس اللي كيكون عندهم الشقيقة او الام الراس، وهو ايضا جيد la sinusite. هو مصنوع من الزيوت الاساسية والزيوت العاديه. باك يعني من جميع انواع الشعر، باك ضد تساقط الشعر الجاف، وايضا واحد الباك ضد القشره. ايضا من اجل العناية بالصحة عندنا البروبوليس، عندنا الجيسيك، عندنا طلع النخيل، وعندنا زيت البلدية اللي عندها رقم الترخيص الصحي. يعني عندنا عده منتوجات، هذه كتبقى غير échantillon ولا كتبقى غير كما كنقولوا بعض المنتوجات، لانه اللائحة طويلة جدا جدا. ومرحبا بكم عندنا في المحل، الاثمنه راها جد جد مناسبه، وان شاء الله قريبا غادي نديرو واحد ال promotion اللي غادي يكون يعني الاثمنه غادي تكون في متناول الجميع، فمرحبا جميعا.